موعد مباراة العراق واليابان في كأس آسيا القادم، كذلك القنوات الناقلة للمباراة. فقط خلوا لايك واشتراك وتفعيل الجرس، واهلا بكم في راتي سبورت. هذه القناة خاصة بنقل مواعيد كرة القدم، فاشتركوا بها وفعلوا الجرس ولا تنسوا تنضمون إلى قناتنا على التليجرام. منتخبنا الوطني يخوض تدريباته الأخيرة استعدادا لملاقاة اليابان غدا الجمعة في تمام الساعة 2:30 مساء بتوقيت العراق وبتوقيت مكة المكرمة. وبغيابات تشهد غياب اللي هو اللاعب دانيلو بعد أن حسم الأمر، ودانيلو صار خارج قائمة المنتخب العراقي. أما القنوات الناقلة فراح تكون عبر قناة الرابع العراقية. نشرنا لكم قبل يوم أنه راح تكون عبر قناة الموصل، لكن طالبوها بالحقوق ورفضوا أنه تنقل المباراة، فراح تكون عبر قناة الرابع العراقية وقناة الاس اس وكذلك البي ان سبورت. خلي لايك واشتراك، وأنا راح أشارككم بثوث للمباراة داخل قناة على التليجرام، بثوث على الفيسبوك أو على تويتر أو على جميع المواقع. فاشتركوا بقناة على التليجرام، رابطها راح يكون بالوصف. دمتم بخير.